يا اغلى عمه في مصر. الله يوسع عليك. يا عالم يا معلم. الله يوسع. يا ابن الحاج شحات الله يرحمه. الله يبارك. الله يفتح عليك. الله يبارك. اللهم ودخل المدينة ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال